القصة ديالي بدات واحد النهار، جايين انا وماما من السوق كنتساخفوا شي 7 د العشيه. حنا يلاه جايين، ماما عزيز عليها تمشي للسوق في العشيه، قالت لك كلشي كيرخص والخضره كتولي غير ب10 ريال. واخا حنا زعما ماشي كاع واصلين واحد الدرجة ديال كنموتوا بالجوع، وبا اصلا كيتقدى، ولكن فيها هي هذاك ال vice. ادخلنا مع الزنيقه اللي كتدي لدارنا في هذاك الحي فاش كنا ساكنين، وهي تبدا امي الطقوس ديالها، وهي تهز واحد ربعه د الرمانات وتحلف لواحد جارنا، وهو يحلف وهي تحلف وهو يحلف. قالت ليه: والله حتى تشدهم السي عمر، راه درت لك الله، شد هاد الرمانات. وهو كيضحك وكيقول: الله يهديك، راه تقديت، والله العظيم الا تقديت، الرمان كيتصنت لك في الدار وكاين عندي. وكيضحك مسكين. صافي، وشد دوك الرمانات وزاد مع الطريق. قلت لها: امي، ما حشمتي ما راعيتي؟ شحال كاع جبنا حنا ديال الرمان؟ كيلو ونص ولا 2 كيلو؟ اصلا كيلو فيه ربعه الرمانات. direct عطيتيهم للراجل وخليتينا. ماشي الفلوس باش شريناهم، ماشي تماره اللي جينا ضاربين عليهم من السوق حتى لهنا وحنا نتساخفوا. واش امي متى بتسالي منك هاد الحالة اللي جاي يطنز عليك؟ تشدي رزقك وتعطيه للناس كي الهبيله. كتقولي: وياه يا لالا، انا هبيله، وانا اللي جاي يطنز عليا وانا كنعطي خضرتي ونعطي فلوسي ونعطي تقديتي لعباد الله. ملي ديري انت دارك، ديك الساعة سدي عليك بابك وسدي ثلاجتك. بقينا مناقرين انا وياها، وانا كلهت هزه ديك القفه وكنتساخف وطلع ليا الدم والعصاب، صبعاني تقردوا بهذيك القفه، حيت هي جاره ديك الكروسه اللي كتجر وانا عاطياني القفه. قالت لك: انتيني مازال صغيرة وفيك الجهد، هزيت الثقل. مناقرين حتى جات واحد جارتنا كانت دايزه وقاطعات هذيك المحادثة ديالنا انا وياها. سلمت على امي وجابت لها واحد التبرقيقه وقالت لها: راه يلاه جاو شي بنات كيسكنوا حدانا في الدرب، الله يسلك فيهم، انا ما حملت يسكنوا حدانا الزفريات يجمعوا علينا الدراري. انا ما حملتها تقول هذيك الهضرة ولا تهضر على البنات ولا على الزفريات بهذيك الطريقه. صافي، قالت لها امي: الله يسلك في هاد الدرب. وهي تخشي امي يديها في ديك الكروسه ديال التقديه كالعاده. قالت لها هذيك جارتنا: اش غتعطيني؟ اش غديري؟ قالت لها: بلاتي بلاتي، جبت واحد البلبوله ديال الزرع مليحه، هاكي يديك هاكي يديك، نعطيك واحد الحفنه. الاخرى: لا واه، ما عندي بالبلبوله، الله يعطيك الخير، الله يعطيها لك في الجنه، بلاش بلاش بلاش، ما تصدعيش راسك. هي تحلف وما تحلف كالعاده. بعض الجيران ولاو عارفين امي كي دايره، ما بقاوش كيتجاحدوا معاها. وهي تهز واحد الميكه كانت فيها مطيشه، وخوات ديك مطيشه في ال sac ديال التقديه، وقسمت مع ديك المراة البلبوله. قالت لها: هاكي، راه لقيتها زوينة في السوق، بلديه، قليل فين كتكون البلدية في السوق. وكمشات عليها في ديك الميكه وداتها ومشينا. ما حدنا حنا غاديين وما كتفرق في المساعدات، تقولي هي هي اليونسكو. والمشكلة دوك الناس اللي كتعطيهم، اللي مدت ليهم، ماشي شي حد زعما اللي معويز ولا ما عندوش ولا خاصها شي حاجه، هي غير خاصها تعطي وصافي. قربنا للدار ديالنا وهو يبان لينا واحد triporteur واقف في واحد البلاصة وشي بنات كيدخلوا شي رحيل. فعلا جارتنا عندها الحق، وجاو يسكنوا حدانا الناس جداد، وماشي اول مره. حنايا اصلا كنا ساكنين في واحد الحي قريب للحي الصناعي، وكانوا كيسكنوا حدانا الناس اللي كيديروا les stages والناس اللي كيخدموا موظفين في دوك الشركات اللي كانوا حدانا ودوك لوزينات وحتى دوك العمال. وكان هذاك المنظر ديال تشوفي شي دار كيسكنوا فيها الزوافريه ولا الزوفريات، واحد المنظر اللي مألوف ديما كنشوفوه في الحي ديالنا. صافي، انا غير شفتهم وبقيت غادية وكنقول: صبحنا على الله تاني، صبحنا على الله. ماشي على شي حاجة وانما على امي. عرفتها غادي توقف وتبقى مجمعة معاهم مجمعة معاهم مجمعة معاهم: ومنين جيتو؟ شكون باكم وشكون ماكم؟ وعلاش جيتو لهنا؟ واش خاصكم شي حاجه؟ الله يعطيكم الخير، جاو تغداو عندي، غدا جيو دوشوا، غدا نديكم للحمام. وقال ما قال، قال ما قال، قال ما قال. لقات داكشي اللي كيحقق ليها السعادة وغتبقى واقفة تما ساعتين. جاب الله الدار قريبه للدار فين ساكنين البنات. صافي، وفعلا غير بدينا كنقربوا لداك triporteur، دوك البنات كيدخلوا شي رحيل لديك الدار السفليه. امي بدات كتقل شوية الخطوات، بلاتي كاع، وهي دوز تحمس جهته وقالت ليه: السلام عليكم وليدي. قال لها: عليكم السلام لالا. قالت ليه: الله يعاون ولدي، وكي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ قالوا لها: لاباس خالتي. كانوا البنات في التقاده ديالي وكبر مني تقريبا. وهي تقول لهم: مرحبا بكم، ياك ما خاصكم شي حاجه؟ ياك ما نعاونكم؟ دوزي دوزي بنتي، هزي مع البنات دوزي. انا دغيا قيدتني وانا نسلت وقلت لها امي اري راه عرفتك غادي تبقاي هنا واقفة واحد 3 السوايع، اري ليا الكروسه نجرها للدار ونوصل القفيفه. خليتها تما وانا نهرب، وانا نقول لرجليا انجو بارواحكم، وانا نهرب بالزربه ومشيت للدار، حيت عرفت امي غادي تلصقني في هذاك ال bricole وغتقول لي عاوني البنات ودخلي معاهم الرحيل وهزي معاهم وحطي معاهم. صافي وانا نمشي للدار بالزربه ودخلت ديك التقديه، جلست تسنيت ارتاحيت، عمرت اتاي، غسلت الخضرة، استفتها في الثلاجة، قديت كلشي داكشي، تكيت تفرجت شوية، بدلت حوايجي، غسلت حالتي. ديك المراة مازال ما جاتش. وصلت شي 9 جا با دخل للدار، حس بمي ما كايناش، وانا نسكتو بداك البريد ديال اتاي. جالس هو يقول لي فين ديك المقدم ديال الحومه تاع تمك، فين ديك الهبيله ديال تمك اللي تضل الدور كي الماكينة ديال السيما. صافي نقر شوية وانا نقول ليه صافي با راه غير شي بنات جاو يلاه غيسكنوا حدانا ووقفت معاهم تما، يمكن راه كتعاونهم، راك عارف هي داك الهبال ديالها، غتبقى دابا جلسات وعاونتهم وكتسولهم منين جيتو ودارت لهم الحالة المدنية عاد بتجي. قال لي نوضي نوضي سيري عيطي ليها. قال لي انا عرفتها ما كايناش، حيت ملي كتكون في الدار كيكون الباب محلول مترع ومديور ليه واحد الكرسي صغير ديال الحمام. دارنا حنا بابنا ما كيتسدش نهائيا، الوحيد اللي كيبقى محلول في هذيك الحومه هو بابنا، اللي جاي يدير واحد الدقة خفيفة في الباب ويدخل. امي عندها واحد القناعة كتقول لنا الباب ديال الدار اللي مسدودة هذيك ما دار ما والو، الباب خاصو يبقى محلول في وجه الناس. ملي كيجي با كيلقى الباب مسدود كيعرف غير انا وخوتي اللي كاينين. صافي نط لبست صندالتي وانا نمشي زدك هذاك هذاك زدك هذاك هذاك حتى لهذيك البلاصة اللي كان فيها ال triporteur كيحط الرحيل. طاح الظلام، وصلت شي 9 ديال الليل وكان بارد الحال شوية، وانا ندق، انا كندق وحشمانه الناس ما كنعرفهم يلاه جاو. دقيت 2 دقات وهي تحل ليا الباب، وانا نسمع واحدة منهم قالت لي ديك اللي حلت ليا، قالت لي اللبانه دخلي دخلي. تصدمت ملي عيطت ليا اللبانه، وانا حتى في الواحد في الكوكب ما كيعرفني واش كتعيطوا ليا اللبانه الا امي وبا وخواتاتي وخوتي وعائلتنا الصغيرة، حيت انا سميتي لبنى وكيعيطوا ليا في الدار اللبانه، ولكن في الزنقة كلشي كيعرفني غير بلبنى فقط. صافي وهما يتحلوا عينيا وكنشوف فيها البنت ما عمرني شفتها ما كنعرفها ما والو. عرفت وجاتني لحظة ادراك ان امي جلسات معاهم وعاودت ليهم على حياتنا واش كنديروا، وقالت لهم شنو سميتي انايا وفين كنقراو تاريخ الازدياد ومكان الازدياد ورقم البطاقة الوطنية وكل شيء عطاتو ليهم. ضحكت وتخلطت وجهي ما بين واحد الضحكة والدهشه والحزن، واحد الحزن غير مفهوم. وهي تقول لي اللبانه دخلي دخلي، الله الا عندك واحد امك ما شاء الله تتقتل بالضحك، مسكينه الله يعمرها دار. صافي وانا ندخل عيطت امي قالت لي نعم دخلي دخلي. لقيت امي مجبده فوق دوك شي بونجات يلاه حطوهم مازال ما فرشوهمش، والرحيل محطوط حداهم ومعمرين واحد البريق تاع القهوة قدي في الطول، وحاطين شي بموات جابوهم غير من الحانوت، حيت يلاه رحلو مازال ما حطوا لا بوطه مازال ما تقداو ما والو. انا حشمت بلاصة امي وهي تمد ليا واحد الكرسي، وكنسمع امي مجمعة معاهم وكتعيط لهذيك بسميتها والاخرى بسميتها وكتضحك بحال الا كتعرفهم سنين ومنين. ايوا بقيت جالسة مدوا ليا كاسي ديال القهوة وبقيت مجمعة معاهم واحد شوية. قلت لها امي نوضي راه با كيسول عليك تكلمي ليه. قالت لي هذاك باك راه هذيك هي حالته، واش انا باك بغاني ما نعرف ناس ما نضحك ما نجمع ما ندير صله الرحم، اش غنلقى انا كاع في هاد الدنيا. وزيدون مالك جيتي هكاك طويلة كيمول الكرا، جيبي بعدا معاك غير شوية الخضيره ولا جيبي شي لحيمات ولا شي حاجة، البنات مساكن شتيهم يلاه سكنوا ما عندهم ما يلوحوا في القدرة، هزي غير شي حاجة من تقدير اللي جبنا انا وياك من السوق وجيبيها معاك في الميكا. ما شبهتي امك شبهتي تصيلة عماتك، حيت امي ديما وقت ما درت شي حاجة ماشي هي هذيك كتقول لي شبهتي لعماتك، واخا عماتي ما داروا ليها والو. ايوا صافي قلت لها نوضي نوضي ماما بالزربه راه باكي راه غير خاص. وهما ينوضوا كاملين بثلاثة كيلبسوا حوايجهم كيستعدوا للخروج. انا دورت عيني في راسي وما فهمت والو، وانا نشوف فيها وغمزت هذاك لهاديك ها زعما امي اش واقع. قالت لي راه قلت لهم يلاه تعشاو، علاه انا هبيله. واش انا ماجوسيه نخليهم هنا؟ البنات ما عندهم بوطه راكبه، ما عندهم حاجة في الثلاجه، ما مقديات ما والو، يباتوا هكاك بالجوع. مالنا فين كاينين؟ ياك حنا مسلمين. وصاتهم امي ووعدتهم باش ديهم يتعشاو معانا. صافي وهي تخرج، وخرجنا كاملين في داك البريد وجاو مع ديك الطريق وفي ديك الظليمه، كل وحده ليحه عليها شي دايرة شي زيب، شي دايرة شي مانطه، شي ليحه عليها شي شرويطه، شي ليحه الزيف تاع الخبز، حيت غير حدا حدا. وحنا ندخل لابا، دق دق، السلام عليكم السلام. دخلت انا هي الاولى تحسبا لاي حاجة، لقيت با جالس كيتسنى هو وخويا الدري وخواتاتي البنات بجوج. دخلت انا هي الاولى، عاد تبعتني امي، عاد تبعوها هما من اللور، كي ديك الدجاجة اللي مخرجه الفليليسات وفين ما مشات كيتبعوها دوك الفليليسات. السلام عليكم، قالت ليه با، قال لها عليكم السلام، قال لهم مرحبا مرحبا بناتي، زيدوا زيدوا. وجلسوا تما وبقاو كيتفرجوا. واحد شوية كانوا حشمانين من با، شوية بدا كيهضر معاهم وكيسولهم، شوية حتى صافي تداصروا معاه وكنضحكوا كاملين ومجمعين. با واخا هكاك كان حتى هو شعبي بحال امي. ايوا دخلت انا للكوزينه من بعد هذاك اليوم العصيب ديال السوق باش نصايب لهم العشاء. انا ديما اللي كتجي فيا الدقة، امي تعرض على الناس ودير الاحسان وانا نتحمل العواقب. ما كذباتش امي ملي سماتني اللبانه بلاصة لبنى، حيت انا هي اللبانه ديك الخميميسه ديال مولاي عابد وعيالاتو، خاصني غير لاله شافيه ولا لا ام سيدي والقصر. ايوا دخلت في الدور وانا نمشي نطيب ليهم واحد الطاجين ديال الدجاج. نتوما مالين الخير، قليتو مزيان وقديتو، صايبت الفريت ودرت بيضات مسلوقات زوقتهم بيه من الفوق. ما وجد العشاء حتى لشي 10 د الليل، وصيفط خويا يجيب المناضه والخبز. ايوا جلسنا تعشاو دوك البنات، كالو جمعوا، عاودوا لينا منين جاو، عاودنا ليهم منين جينا، داك الجزء الثاني ديال المحادثة اللي بدات امي. صافي وصلهم خويا ودارت لهم امي داكشي اللي شاط في البواطه، وقالت لهم سيروا الا خاصكم شي منطه ولا شي مخده ولا شي حاجة اما نسمح لكم الى يوم القيامة الا ما قلتوهاش ليا. مشاو وصلهم خويا ورجع ونعسنا وتقطع هذاك الحس. هذه غير وحده من بزاف، امي تقريبا هي يوميا عندها هاد الحاجة، هادشي هذا كديرو دائما، خصوصا الناس الجداد اللي كيجيو يسكنوا حدانا كالزوافريه والسفريات، الناس اللي célibataires وكيكونوا ساكنين بوحدهم. ايوا هي هذيك. دازت الايام والشهور، استمرت حياتي على هذا المنوال. واخا انا كنت كنتقد امي، ما كيعجبنيش هداك الشيء اللي كدير، وكنقول لها راه طلع ليا في الراس هاد الشيء، ودائما الدار عامرة، ديما الباب مترع ومحلول، وتضلي تعاوني عباد الله وانتي خاص اللي يعاونك. ولكن بواحد الطريقة غير مباشرة وليت كنتحول لامي، وليت الصفات ديالها والطباع ديالها كاملين كنشدهم حتى انا. راه قال لك كفي البرمة على فمها وطلع البنت لامها. انت كتبقاي غادية وكتزيدي في العمر والسنين وانت غاده وكتولي بحال امك، سبحان الله العظيم. مجرد les détails الصغار، امي سبحان الله العظيم في الليل ملي كتنوض للطواليت تبول حاشاكم، ما كتشعلش الضو، كتخليه طافي وتخلي الباب محلول ديال الطواليت. علاش؟ الله اعلم. الا ضرباتك الفيقه في الليل ودزتي وسط الدار وشتي امي كتبول في الظلام تقولي غير شي جن، والله حتى traumatisée. نهار بعد نهار، بعد شهر، بعد سنة، بعد اعوام، وليت حتى انا كندير هذيك الحالة. ولا خويا مسكين ما صبيبات في الدار، الا ناضي لقى يا اما امي كتبول حال عليها الباب وطفيه الضو، يا اما انا. علاش؟ ما عندي حتى شي تفسير علاش كندير هكاك، صمكتني الجنيه البواله. ايوا هي هذيك، لقيت راسي حتى انا ولا فيا داك العطاء بزاف. واخا انا ماشي شي وحده اللي لاباس عليا ولا عندنا، حنا ساكنين غير حي شعبي وبا خدام خدمة عادية وامي ربة بيت وكابرين غير بجهد الله، ولكن كان فيا هذيك الصفة بزاف ديال العطاء اللي كان عندي خصني نعطيه، يا اما نعطيه كله لشي حد ولا نعطيه منه شي حاجة ولا ندوق، ولا ما يمكنش انا تكون عندي شي حاجة بوحدي واخا هذاك الشخص ما شافهاش خاصني نعطيه منها. ايوا كبرت وقريت وتوظفت، وليت حتى انا كنجي وكنتقدى شي حاجة، كل مرة نجيب، الا ما جبت نجيب 2 كيلو ديال الليمون المندارين، ولكن حتى انا ما كنوصلوا للدار حتى نفرقوا على البراش. هاك انت واحد الليمونه، هاك هذا هاك هذا، واخا ما قالوش ليا اللي جبتها نفرقها على الدراري. جبت الفريز، خاص كل دري صغير يشد فريزه، الا ما لقيت والو نشري باكية ديال المسكه ولا ديال الفانيد ونفرقها عليهم لا لي شيء. هذيك واحد الرغبة فيا كنديرها. كتبقى تقول لي امي مسكينه شري غير حوايجك، ديري غير شي سنيسله ديال الذهب. شري غير شي صبيبطات ديال الجلد زينين، بقاي سيري بهم وجيبيهم للخدمة. ولا الموظفه اللي طيحات الدل على الموظفات. مني هكا كون غير جلستي ما ديري والو، ما تقراي ما تخدمي، تضلي لابسه الجين وهذاك الصباط نتاع الجلد اللي فيه الخيوط معقودين كيعاون قضاء. وما عرفاتش امي باللي راه الشبكة كتعيب الغربال. اللي سمعها يقول ما كديرش داكشي اللي كندير، وانا راني النسخة طبق الاصل عليها. ايوا هي هذيك، وصلت واحد الوقت اللي حتى انا فيها خصني نلقى نصفي الاخر، وخصني نحب ونتحب، وخصني حتى نتزوج وندير وليدات، لاننا حنا البنات كندخلوا العلاقات الغراميه بهذا الغرض ديال تزوجي وديري الاسرة والوليدات. ايوا هو واحد السيد خدام معايا في الشركة فين خدامه، كان جا جديد يلاه التحق بينا، كان خدام في واحد القنت اخر وجا خدم معنا في هذيك البلاصة فين كاينه انا. صافي هضر معايا شي جوج مرات ولا ثلاثه، وبما انني انا كان فيا داك الكرم الزايد، كنت كندي معايا الغدا ديالي للخدمه، ما عمري كليت في الزنقه، كان صايب داكشي اللي كان صايب، ولا كنهز ديال باش تعشينا البارح ولا اللي كان، ولا غير شي شليضه ولا اللي كان، كنديرو في ديك ال lunch box ونديه معايا. دائما دايا الغدا، ومستحيل يدوز ليا بوحدي، لا بدا ياكل معايا شي واحد. واخا الناس كيتغداو، كاين اللي كيخرج يتغدى برا، كاين اللي كيجيب معاه غدا، ولكن انايا اللي فيا ما هناني، نبقى نحلف ونعاود ونحلف: عافاك وفلان اجي تغدى، والله حتى تجي، دير غير يديك، هز غير واحد البطاطا، دوق غير واحد الفريته. كي الهبيله، الناس كيتغداو ساكتين، البنات عطيت لراسهم القيمة والهيبة وسكتات، اللي ما درت والو دير لي زيات وتسكت. انا وفلان اجي تذوق، اجي راه فيه فلفله حاره، اجي واحد زعلوك بنين ديال امي، اجي راه كناكل دجاج. شو هو فضعيس فيا الطيران ديال المروحيه. صافي داك الدري جا وحاسه به مازال ما ولافش وماشي هو هذاك، ومشيت انايا: السلام خويا، كي داير؟ لاباس عليك؟ كذا كذا، مرحبا بك عندنا، الا خاصك شي حاجة نوريوها لك، اجي نعرفك على الدراري اللي خدامين معانا وهكذا. فيا واحد l'avance خطيره، لا لي شيء سوى انني عزيز عليا ندير الخير في بنادم، وربي شهد عليا، واقسم بالله ما كانت زعما شي نيه خايبة ولا والو. كون كانت شي نيه خايبة ولا عجبني ولا شي حاجة في ديك الاول، ما كنتش غادي نمشي ندير مبادرة ونهضر معاه، ما كنتش غنشوه راسي هكاك. ولكن انا غير حيت بقى فيا مسكين تالف ومدهشر وخايف، وانا نمشي نقول ليه كذا كذا. صافي وريتو للدراري، قلت لهم ها نتوما الدري، وروه منين يدخل منين يخرج، وروه الخدمه، وروه منين يشد transport، راه جديد عندنا هنا في المدينه، راه كذا راه كذا. وليت دائما كنعرض عليه يتغدى معايا داكشي اللي كنجيب، وحنا كنكونوا جالسين 4 ولا 5 في الطبلة ديال الخدمه: اجي تغدى، والله حتى تاكل، والله حتى دير، وانت غا بوحدك زوفري وما كتلقاش الماكلة ديال الدار. دازت واحد الشهر على هذاك الشيء. باختصار ولا كيصيفط لي الميساجات وكيهضر معايا في الليل مورا 12 الليل، وانتي كتعجبيني بزاف، وديك الشعبية ديالك انا كنحبها، كتباني بنت داركم وغزاله وكذا وكذا. في الاول دخلني غير هاد الدخلة البريئه، نهار بعد نهار بعد ليلة حتى ولا كيقول لي كنبغيك. انا كنتسطى عليك لبنى، اللبانه خلاتها امي غطيح في الحب. صافي عطاني داك الشيء اللي انا كيعجبني كأنثى، الحب والاهتمام والمساجات الرومانسية والعشق، وخوا عليا سطل ديال الورد. كيفاش غادي ندير نقاوم؟ غنلقى راسي طحت حتى انا في الغرام. وليت حتى انا كنصيفط ليه الحب وكنبغيك والميساجات وداك الشيء ديال الورد في الصباح في الميساجات والواتساب، وظلموني الحبايب. ما عمرني تصنت للشرقي ديال 2000 حتى وليت كنتصنت ليه. تليفوني ولا عامر غير بياره ونوال الزغبي كي الصالون ديال ميلوده. صابر الرباعي كنتصنت ليه وساهيه في السقف وكنفكر فيه غير هو. ملي كيقول لي بيتحدى العالم كله عشانك، كنتخيل غير هو اللي كيتحدى العالم على قبلي. الحب كيسطي وكيهبل. ايوا هي هذيك، تصاحبنا ولينا كنبغيو بعضياتنا ولينا مقشوعين وباينين ومفروشين في الخدمه. المهم السيد ما عمرو دار شي حاجة spéciale على قبلي باش نحس انني vraiment كيبغيني وكيحماق عليا وداكشي كله اللي كيقول في الميساجات. الفعل ما كاينش، الدواوي وقال ما قال كاين، ولكن اليداوي ما كاينش. شي فعل زوين، شي يديني لشي بلاصه، شي مجرد غير يديني يوصلني للطوبيس، لبلاكه الطوبيس ونركب، ولا يوصلني للطاكسيات، والو. مع العلم ان ما بين الخدمة والبلاكه الطوبيس فاش كنمشي واحد شوية كيك المسافه. عمرو ما دار داك التصرف الرجولي ديال يمشي معاك تتركبي ولا يمشي تيشد لك الطاكسي ولا شي حاجة. انا ما قلت ليه خلص عليا ولا عطيني شي حاجة ولا شري ليا ولا خلص عليا القهوة ولا والو. قلت ليه مجرد يدير شي تصرف ديال الرجالة ما كاينش. كنفكر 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 وتانيب الضمير وكنقول اش كندير انا، اش كديري على لبانه في هاد العلاقة ديال الهبال. وفي نفس الوقت داك الحب ديالو وداك الغرام خلاني ما ناخذش القرار. صافي وبديت كنلمح ليه كي الكلبة. مورا ما داز واحد الشهر على التعارف ديالنا، ما كاملش كاع شهر، شي 25 يوم ولا شي حاجة بحال هكا، كنلمح ليه وهو يعيق وهو يقول لي اجي نخرجوا نديروا شي كافي انا وياك. قلت ليه واخا، وانا نفرح وخرجوا لي الفراشات من ودنيا. اخيرا تفجج لي القلب، اخيرا قالها وانا حبي قالها. صافي قال لي شنو بان لك في ال week-end الجاي؟ قلت ليه صافي نهار السبت ان شاء الله ورصينا. انا سمعت كافي نهار السبت قلت غير خرجني نجلس في شي قهوة. ايوا دازت ديك السيمانة على احر من الجمر، ابرد من الثلج، وقلت زعما صافي وغنخرجوا، ما عرفت كاع، وهزه الهم ورافده الرجا باش نتلاقى معاه. مشيت للحمام نهار الجمعة تما للخير وحكيت عظامي مزيان ومشيت شعري غسلته مزيان. الجمعة عشية لقاتني منقيه حالتي كنشعل. السبت الصباح لقاني في الصالون كنجبد دوك الزغبات، قاديت الشعر مزيان غير في الصالون ديال الدرب، قاديت ضفيراتي غير في الدار، صبغة عادية وبردتهم وصايبتهم ولبست احسن ما عندي وماكييت. وانا نتصدم انني لقيت الريحة سالت لي وانا اصلا عندي ريحه وحده. ومشيت خرجت كنقلب على سعدي ووعدي ودربنا ما فيه فين نشري حتى حاجة. الا مشيت حتى نشري الريحة غيمشي عليا الحال. وانا نطرق واحد البنت كانت كدير داكشي ديال اوريفلام وافون وداك التخربيق كلشي، وطلبتها لحت عليها العار وقلت لها انا مزوقه فيك عطيني شي ريحه ولكن ما غنخلصكش حتى من بعد. قالت لي اش من ريحه بغيتي، راه كاينين الله ودي مرحبا كذا كذا. قلت لها اش من ريحه، انا مازال غنتشرط، اللي كان اي حاجة فيها غير ريحه بيكون عطيها ليا. وهي تعطيني مسكينه واحد الرويحه. ورجعت وتريحت رشيت على راسي مزيان. المهم درت المجهود الجبار، قاديت الشعر، الحجبان، المكياج، كلشي هو هذاك. ومشيت تلاقيت معاه. صافي وانا نلقاه في البلاصة المعلومة فين غنتلاقى، وانا نتصدم واحد الصدمة وهو يطلع معايا واحد الصفوريه بحال الا خلعتيني في الليل. لقيتو جاي لابس واحد السروال ديال ال survêt داك ال gris اللي عنده لاستيك من التحت عند الكوعين، ولابس واحد الصنداله ديال الصباع كحلة، واحد الصنداله عندها السميلات تمحات ولات كي الورقة، ولات مايلة كي البنانه بكثرة القدوميه، وواحد التيشيرت محرتك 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 محرتك، ما حاسش بالبرد اصلا، كان البرد ديك الايامات وجاي هو هكاك. دوك النضاضر قاع الكاس التغوبيشه ووجههم حالته، داك ال moustache ما محسنش، واللحية مشعكه، اللحية مفرقه على وجهه كله، اللحية في الوجه كل بلاصة فيها ثلاثة الزغبات نابتين، شي بلاصة طوال، شي بلاصة قصار، شي بلاصة طافيين، شي بلاصة بدات فيهم البيوضيه، بحال ملي كتزرعي القزبور وما كيصدقش، كينبت لك وحده لهيه وحده هنا، نص وحده لهيه، وحده خمجت وهي غادية، النواضر هابطين كيدو الماوكلي فتى الادغال. المهم السيد ما كلفش على راسو مجرد يغسل وجهه في الصباح. عاد انتي نقول لك زعما راه مشى للكوافور وتقاد وحسن ودار الريحة ولبس ال outfit ولبس الصباط وداك الشيء على اساس انه في ال first date، ما غسل حتى وجهه، ما سوقر لوجهه حتى الصابونه يدوزها عليه في هذاك النهار المشؤوم. ايوا انا بحال ضربتيني بجوج تصرفيقات، السلام السلام بخير، وبقينا غاديين انا وياه وانا قريقه قلاي بال talon، قريقه قلاي قريقه قلاي كي الراقصه، هازه واحد ال sac classe زعما كحالو ليه شي سنسلات ذهبيين كيتقرقبوا بحال الا داز من حداك القراب، مصايبه الشعر وخاصره عليه الفلوس ودايره ليه دوك البوكلات من التحت ونتفه الحجبان وجهي حمر مسلوخ ونتفه ال moustache ودايره المكياج وشاريه الريحة، بايعه وجهي باش نشري الريحة بالكريدي. درت المجهود الجبار. البارح بت في الحمام وضليت نتحك فيه نتحك فيه نتحك فيه حتى خرجت طايبه كي لا خرجتي الحوته من الفران. بغيت نخرج ورده مسقيه، الساعة خرجت حوته مقلية. وهو يتلاقى معايا هكاك وجه طر ما فطر، وجه الميده ما تغدى، وجه المشا ما تعشى. صافي بقينا غاديين وانا ما راضياش وما حاملاش راسي، نبقى غادية بقى كامل الاناقة ديالتي وال classe وال talon فيه 12 سنتيم، وهو غادي معايا بالصنداله ديال الميكا وداك السروال ديال ظلموني الحبايب بحال الا هز ليا البوطه للدار. ما جاياش كاع حتى التعاويده. الا غير كنتي خارجه انت والرجل ديالك العزيز لابس هو sport وانت classe، ولا لابسه انت sport هو classe، ما كتجيوش عادي. الا هو كان لابس هذيك التبهديله وانت زعما خسرتي الوقت على الحالة. كنفكر وكندور في راسي، هذا ما هز لا فلوس لا حتى حاجة، زعما يكون داير البزطام في الجيب؟ ما يمكنش، هذاك السروال غير الثوب رقيق باين ما فيه حتى حاجة، كلشي كيبان، الاعضاء ديالو الداخلية والخارجية كيبانوا من هذاك السروال. كرهتو كاع وعفتو. التليفون اللي هزو دايرو في اليد. صافي قرب قلب قرب قلب، قلت ليه عييت والله الا عييت، بغيت غير نجلس. قال لي بغيتي غير تجلسي؟ قلت ليه هيه. وحنا نلمحو واحد الكرسي ديال الجرده قريب لينا شوية، هي ماشي حتى جرده، هي غير داك الشارع اللي كيكون داك شوية د الخضوريه اللي كتكون ما بين جوج شانطيات، كيكون واحد شوية د الخضوريه وواحد النافوره، وكيكونوا دوك الحجار، دوك الكراسة اللي على شكل حجار كتجلسي فيهم، الكراسة العموميين بين قوسين. قال لي واجي اجي جلسي ترتاحي شوية. قلت ماشي مشكل، غيجلسني تما ربما حتى نرتاح عاد نمشيو نجلسو في شي قهيوه، ما فيها باس، غيخسر عليا شي 10 دراهم ديال القهوة ولا شي 15 درهم ديال شي عصير د الليمون. انا واش رخيص عليا راسي؟ خاسرة قرابة 250 ولا 300 درهم على هاد الشيء البسيط اللي درت، بلا ما نحسبوا الكريدي ديال الريحة. صافي وحنا نجلسو، سبقني هو جلس، سبقني هو في الطريق وجلس، ما كايناش الحس ولا ديك الريحة ولا ديك الضامه ديال الرجولة ما كاينه. صافي جلس وجلست انا حداه، ما قال لي لا بلاتي لا عندك لا بشوية عليك لا هذيك الكلمات باش تحسي براسك امراة. كلمات ليست كالكلمات خلاتها مجد الرومي، قالتها وعرفت على من قالتها. انا ملي كنت صغيرة ما عمري فهمت شنو هي يسمعوني حين يراقصوني كلمات ليست كالكلمات، حتى كبرت عاد عرفت بلي حنا العيالات كنبغيو الكلمات والحب والاهتمام والشعر. الى غير كيقول ما قال لي لا طابت لا تحرقت، جلست حداه تما بداك الطويلين كيبري وال sac و la veste كي المضيفة ديال الطيران، جالسين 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 جالسين، والطوموبيلات من اليمين ومن اليسار هج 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 هج، والكلاكسون وعباد الله كيقطعوا الكاميوات والحالة. الجو ما يمكنش تقولي عليه رومانسي، الجو كلباوي ديال شي كلبه مدلوله ما عندها ما يدار، مدلوليستان جالسة تما وسط الشانطيات. جالسين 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 جالسين، جمعنا جميع المواضيع جبدناهم الا الموضوع ديال الحب ما تذكرش ما تجبدش، ما قال لي حتى شي كلمة حلوة نصرت بها غير مرارة الواقع اللي جالسة معاه المعاش. صافي بقات كنشوف في جنابي كنشوف في جنابي، كنقول ليه واش ما نمشيوش لشي كافي؟ قال لي انا بعدا عجبتني الجلسة هنا، صافي غير خلينا هنايا. عاد قالت لي طن في راسي وعرفت بلي هو ما هز معاهش الفلوس اصلا، ما هز لا بزطام لا والو. صافي قنطت وانا نقول ليه غير زيد زيد عافاك زيد نجلسو في شي قهوة، انا راه مرضت هنا، جايني الصداع من اليمين والصداع من اليسار، واش هذه جلسه ولا غرفة تعذيب؟ قال لي الله يهديك والله الا هنا زوين، فين ما جلست معاك انا واخا نجلسو انا وياك غير في الغابة، المهم انت جالسة معايا الحب ديالي. قلت له عافاك غير سبعني ويلاه نمشيو نجلسو في القهوة غير نرتاحو، انا ما قديت على هذا الصداع. شوف واش مسالة فلوس ماشي مشكل، كي خلصتي انت كي خلصت انا راه هازه معايا الفلوس. قلتها هكا ما حشمت ما عرقت ما راعيت لتربية والديا فيا ولا داكشي اللي خسر عليا با حتى وليت قد هكاك. صافي وانا ندير ديك الدخلة لمملكه الدل من ابوابها الواسعة. هو شوف فيا وعمر فيا عينيه مزيان وقال لي واش بغيتي تقلقيني؟ ها؟ قلت ليه لا ما بغيتش نقلقك، انا ما قصدت والو، غير قلت زعما الا نسيتي بزطامك ولا ما جبتيش الفلوس ولا شي حاجة ماشي مشكل، انا نخلص القهوة الا كان هذاك هو الدافع ولا هذاك هو السبب اللي ما خلاكش نمشيو نجلسو في القهوة. راه حنا واحد، واش انت هبيل؟ قال لي لا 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 شوفي انا ما عنديش المراة اللي تخلص عليا القهاوي، الله يرحم لك الوالدين. attention لبنى، الا بغيتي تبقاي عزيزه عليا وكنبغيك ونكملوا انا وياك هاد المغامرة ما تبقايش تقولي لي غتخلصي عليا. قلت ليه صافي اللي عجبك، يلا زيد نجلسوا في القهوة. وهو يبدل الموضوع. صافي بقينا جالسين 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 شي 3 د السوايع حتى صافي انا جاني الصداع النصفي، النص اليمين ديال راسي بيدير طق ويطير. ايوا هي هذيك، وهو يجيني داك الجوع الخيالي، وانا نهز داك ال sac ديالي وهزيت منه واحد ال papier aluminium من تما مالي الخير وحليته، واذا به فيه البريوات. كان زمان بقات واحد الشهرين للرمضان وموجدين حنا البريوات تاع رمضان والشباكيه والسفوف، غير حشمت نجيب ليه شي مكيله ولا شي زلافه ديال السفوف. ما عرفتش حبسني جنوني، قالوا لي نعلي الشيطان. صافي ومارست داك العطاء اللي فيا بحال امي، ضروري نبغي نتلاقى مع شي واحد نجيب ليه شي حاجه، واخا غير شي معلقه ديال شي حاجه. درت دوك البريوات ما نسيتهمش، درتهم في papier aluminium ودرتهم في ال sac وجيت عنده على اساس انني جالس معاه في قهوة ندوقهم داكشي وجدنا في رمضان. صافي وانا نحلهم ولحت وحده في فمي باش تطلع لي السكر، حيت طاح لي السكر، وقلت ليه هاك دوق شوية واللي شاط لك ديه عندك للدار، هادو راه البريوات صايبناهم من رمضان وجيت ندوقك نعطيك حقك، ماشي كاع حقك، المهم حتى كاع ونعطيك واحد شويه، هذا غير التدويقه. وهو يشوف فيهم وهز وحده تلمس فيها شوية وشاف فيها من اليمين واليسار ورجعها حطها بلاصتها. قال لي دابا انا مازال ما فاطرش ومازال ما واكلش، غادي تنوض عليا الدرسه بحال هكا. قالها ليا وردها ليا كيلا لحتي الكلب العظم وردو ليك. انا ما رضيتش يدير ليا بحال هكاك وما حملتش راسي، وانا نهزها ولحتها حيتاش ما حملتوش ملي بدا كيتلمس فيها وكيقيس فيها، عيفني. لحتها ورايا في داك الكرسي ديال الحجر وجمعت داكشي اللي بقى وعطيته ليه، قلت ليه ماشي مشكل غير هاك ديهم معاك حتى للدار وعمر عليهم شي بريريد ديال اتاي. هو يقول لي واخا واخا غير خليهم عندك في ال sac، انا ما عنديش فين نديرهم، انت كتشوفي انا جاي طويل كي البوله. صافي وانا نكمدهم ودرتهم في ال sac. ما هكذا ترد الهديه. بقى فيا الحال حيت الانسان الا عطاك شي حاجة واخا يعطيك غير واحد الشدك ديال الخبز ما خصكش ترد ليه ولا تقولي ليه شي حاجه، على الاقل ابتسمي وشديه ودوري مع الزنقة ولوحيه للطيور وما ترديهش ليه في وجهه. رديت دوك البريوات لراسي وصافي قلت ليه نوض يلاه نمشيو، اصلا انا تقلب ليا الجو ونضنا طق طق قرقلق طق قرقلق بداك عاوتاني ال talon ديالي حتى لواحد البلاصة فين كاين الطوبيس، وانا نقول ليه عافاك صافي انا غادي نرجع في حالي. قال لي صافي سخيتي بيا الزين ديالي؟ قلت ليه سخيت بيك زعما غير بالضحك. صافي وقال لي صافي اللي بان ليك وشكرا بزاف على الخريجه وكذا وكذا، ومشى في حاله خلاني انا كنتسنى الطوبيس بوحدي حتى جا الطوبيس، حتى طلعت وطلع لي الدم وقلت ناري نسيت ما عطيتوش البريوات وحتى هو نساهم عندي واصلا كاع ما يستاهلهم. حرقت فيهم صبيعاتي ودقيت اللوز وقديتو وحمرتو وقليتو وطحنتو وصايبت العقدة د اللوز وقديتهم في الورقة د البسطيله وقليت وحمرت وغطست بالزيت، كاع ما يستاهلهم. صافي جا غادي بيا الطوبيس، حليت دوك البريوات دوقت كاع الناس اللي حدايا كالعادة وهبطت، وبقى كيقول لي راسي اخر مرة تعاودي تهضري مع هاد العزافه، اخر مرة تعاودي تهضري معاه. واحد الضمير اخر المدلول كيقول لي ماشي مشكل، اصلا انت معاه في الخدمة ولا تفارقتوا غيبقاو الناس يهضروا، كلشي العالم عارفكم couple، غير صبري لعل وعسى يتبدل. يمكن هو كاع ما قصدش، يمكن ما عندوش الفلوس الله يحسن العوان، يمكن ما بقى له حتى ريال، هانيه. صافي داز داكشي مرور الكرام. مشيت للدار ما عجبنيش الحال. الا خرجتي مع شي رجل زوين وراجل ديال بصح كترجعي للدار فرحانة وضاحكه وما عرفت كي دايرة وناشطه، بغض النظر على شنو كيجيك، واش خطيبك واش راجلك واش اشنو بيناتكم. وإلا خرجتي مع شي واحد هبيل مسطي toxique كتخرجي كترجعي للدار ما حاملاش راسك، خرجتي مع واحد ماشي راجل. رجعت للدار حتى انا كي الكلبة، ما وصل هذاك نهار الاثنين حتى صافي بغيت نتسطى، بغيت غير نرجع للخدمة حيت هذاك الفراغ في الدار كنفكر وداك الشيء ما عجبنيش اللي وقع وما عارفاش ناخذ قرار وكنقول اش غنقول ليه. رجعت داك نهار الاثنين ورجعت للخدمة كأن شيئا لم يكن، وكيدوي معايا عادي وكنجمعو وكيقسم معايا الغدا ديالي اللي كنجيب ليه. واحد اللحظة وليت كنحس به غير كيستغلني، انا دائما كنجيب غدايا وهو كيقتصد على راسو، ما يشري الغدا ما يطيبو ما يدير والو، كيتغدى معايا دائما. ايوا دازت واحد السيمانة وهو يقول لي. يلا نديرو شي كافي. صافي وانا نشوف فيه وعمرت فيه عينيا مزيان، وهي تجيني واحد الدفعة ديال الشجاعة وانا نقول ليه كيفاش الكافي؟ واش الكافي ولا غادي نجلس عاوتاني في الزنقة في الكرسي يدوزو عليا الكاميوات والطوموبيلات واقفة كي الشجرة كي علامة قف؟ هو يضحك وقال لي ها ها ها، لا ماشي هكاك الحبيبة ديالي، غنديك لشي قهوة تكون classe. قلت ليه حلف بالله. قال لي واش حنا رجال ولا قراعي ديال الميكا؟ واش حنا عسكر ولا زمر؟ قلت ليه مع راسي الزمر نيت اللي شفت هاد الساعة. صافي هي هذيك. ديك النهار انايا ما وجدت حالتي، ما دوشت، ما حكيت، ما غسلت، ما مشيت للحمام، ما والو. درت ديك التطريفه والتدويشه العادية ديالي لا غادي لاي بلاصة، ماشي زعما نمشي للحمام نهرد عظامي. شعري جمعته الفوق، درت ليه الشفنجه بحال غادي ندابز كي دوك اللعابه ديال السومو. لبست لباس عادي والسبرديله وزدت عولت على الفقر. ايوا مشيت تلاقيت معاه وفعلا دارها لي على قد فمي ومشى داني لواحد القهوة classe، زعما قهوة زوينة وفيها داك الشيء نقي. وانا كما العادة جايبه معايا واحد البواطه صغيرة بحال داك اللي كانت ديال الخدمة، دايرة فيها واحد 3 طريفات ديال البسبوسه. انتم مالين الخير، حيت انا هذاك الشيء فيا هذاك البلية ديالتي. الا مشيت تلاقيت مع شي حد كما بغى يكون صاحبتي اللي كان، الا مشيت غير عند خالتي ضروري ندي معايا ولو غير شي خبيزات مطيباهم في الفران. صافي جلسنا في ديك القهوة وشدينا قهوة الواحد، وانا نقول ليه والله الا عندي شي بسيبيسات في هاد ال sac ما تشهاهم غير مع هاد القهوة. بسبوسه صايبتها بالعصير تاع الليمون، تاكل عليها صباعك من اللور، هشيشه اكثر من l'éponge، ودرت عليها عرم تاع الكوك من الفوق. ايوا كنوصف ليه وقال لي جبدي جبدي نشوف. صافي وانا جبت ديك البويطه ديال الدجاج زعما وحطيتها قدامنا فوق ديك الطبلة، وديك القهوة زعما زوينة بدرجة حطي لك الشمع شاعل، الشمعة حقيقية شاعله قدامك. حطيتها كل ناكل انا كل ناكل انا وكنشربوا ديك القهوة كي الا جالسين في المحلابه. وهو يجي السرباي يوقف عليا كي البوليسي، اش هذا ما هذا؟ قال لي هضر معاه هو، قال ليه بواحد الابتسامة عريضة، والسرباي ما تشهي غير هو، ما تكرهي غير تهزيه وتهربي به لشي بلاصة بحال الا جا من شي فيلم. شاف فيه بواحد الابتسامة عريضة وهو يقول ليه عافاك اخويا الله يسهل عليك، الا كان ممكن حيد داك الكيكه وديك داكشي اللي حاطين راه interdit. انا قال ليه ما كرهتش ليك ولكن راك عارف ال gérant داكشي زعما قال لي بواحد الطريقة gentille. وهو يشوف فيا وقال ليه لا ماشي ديالي، ماشي انا اللي جبتها، ديال البنت مادموزيل هي اللي جابت لك الحلوة. اش غدير؟ تصدمت ملي قال ليه هكاك للراجل ومسحها فيا. شفت فيها انا ويدي كيترعدوا ما عرفت ما ندير. قلت ليه سمح لي اخويا السربي الله يرحم لك الوالدين انا ما عارفاش. قال لي داك السربي لا لا اختي عادي بالعكس، راه انا غير خدمتي اللي كندير، وراك عارفه interdit تجيبي شي حاجة اخرى تاكليها من برا وداك الشيء، عافاك اختي غير جمعيها. وانا نقول ليه هاك اخويا ديها والله حتى تديها. قال لي لا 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 الشاف ديالي غير غوت وكذا. قلت ليه شوف ديرها غير في جيبك، ديها كلها انت والدراري صحابك، انا فيا داك الهبال. قال لي لا لا اختي لا. قلت ليه مالك ما رضيتيش بيها؟ وتشادينا انا وهذاك السرباي، انا حيت فيا داك الاحراج خصني غير معامن. تشادينا مني منك لا وهذا وهذا الشيء ما كاينش اخويا. قال لي داك السرباي اختي راه هذا الشيء راه ماشي محلبه، هذه راه قهوة. طلعت معاه وطلع معايا حتى هو، تعاطينا ديال بصح انا والسرباي، وما هضرش داك الشخص اللي انا جالسة معاه زعما اللي هو الشخص اللي بيني وبينه علاقة صاحبي بين قوسين، اللي من المفترض يوفر لي الحماية كرجل، على الاقل يهضر معاه هو. قال ما قال، قال ما قال، تا قال لي السرباي سمحي لي. قلت ليه انا سمحي لي، جمعت ديك الكيكه ودرتها في ال sac. زيروني الدموع والخنقه والتزيره ديال بصح، وانا نوض وانا نمشي للطواليت. دخلت للطواليت لقيت ديك la femme de ménage تما، جمعت معاها شوية قلت لها بغيتي البسبوسه؟ قالت لي ما فهمت والو. انا نهزت ديك البواطه وعطيتها ليها، قلت لها هاكي وخلي عندك البواطه. قالت لي شكرا بنتي الله يحفظك. صافي وانا نرجع جلست حداه، قلت ليه صباح الخير، هذاك التعامل اللي درتي معايا مالك ما دويتيش مع السرباي؟ قال لي وراه انت اللي غلطه. قلت ليه واخا انا اللي غلطه، I'm just a girl، انت اللي خصك تجاوبو، واخا يقول لي شحال في الساعة خصك انت اللي تقولي له وحده لا روب ماشي انا. اش هاد الطاقة الانثوية؟ قال لي واش انت من صحابه فيسبوك والطاقة الذكورية والنسويات؟ قلت ليه لا، ما كاينه نسويات لا ذكوريات لا والو، انا غير انسانه عادية، والراجل اللي معايا خصو يكون راجل ولا بلاش. دابزنا انا وياه وخرجنا من ديك القهوة بجوج. صافي من تما قلت ليه بعد مني ما تبعنيش. كيقول لي تسناي الله يهديك غير بلاتي. قلت ليه والو، قال ما قال، وانا نشوف الطاكسي، قرب طاكسي بان ليا وانا نشدو وانا نركب ومشيت في حالي. طلع لي الدم والعصاب. صافي هو صيفط لي الميساجات وعيط ليا وتصالحنا، ولكن انا ما عجبنيش هذاك ال geste وسمحت ليه تاني كي الكلبه، حيت بقى كيطلب فيا وكيقول لي صافي ما كاين باس وسمحي ليا وعندك الحق، انا كان خصني ندوي معاه، انا كذا انا كذا. انا مني شميت ريحه دوك المصطلحات وقال لي واش حتى انتي نسويه وداك الشيء، وانا ما عارفاش كاع شنو هي النسوية، ما حملتو، طلع لي الدم وعرفتو من دوك صحاب المعاطيه في التعليقات ديال الفيسبوك ودوك اللي كيسبوا العيالات. red flag، رايه حمراء هزها وكيشير بها. صافي وسمحت ليه واخا هكاك. والثالثة ثابته، ما غيتفرق هاد العش حتى غيدير ليا افضعيس الثالث والمصيبة الثالثة والشوهه والفضيحة الثالثه. دازت الايام معدودات، ما هما شهور ما هما سنوات. قال لي واحد النهار جات عندي الخوادريه، الخوادريات بجوج جاو عندي خواتاتي وجات امي. قلت ليه هاي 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 هاي، بعدا غير يفوجوا عليك شوية ضيقه التزوفريت يبدلوا عليك الجو. قال لي والله الا بصح توحشت الوالدة والبنات خواتاتي. قلت ليه مزيان. ايوا صافي جا كان الزمان نهار الخميس فاش جاو، والغد ليه هو الجمعة، وحنا الجمعة كنخدموا غير نص النهار الاول. صافي قلت ليه خواتاتك والله الا يستاهلوا شي قصريه ديال السكسو، ياك ما بغيتي نصايب لكم سكسو؟ قال لي لا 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 الكبيده ديالي الحبيبة بحال الا جبتيها، شكرا بزاف. صافي ودازت الهضرة عادي، تقالت ودازت. انا اللي فيا ما هناني، وصلت ديك 11 ديال النهار وانا في الخدمة، وانا نهز داك التليفون حتى هزيتو ولصقته في ودنيا ودوزت l'appel ديال ماما. عيطت ليها كج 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 كج، ماما ملهيه في الكوزينة حيت هي نهار الجمعة خصها دير شي 30 قصريه وتخرجهم فين ما كان شي طلاب ولا شي بناي ولا شي وحدين كيقادو ال chantier ولا شي زفري في الدرب ولا شي زفريه، خص يمشي ليه حقه في التبصيل. مع العلم اننا كما قلت لكم ناس دراوش، ما حنا تحت عتبة الفقر، ما حنا لاباس علينا، ناس عاديين. الناس كي كيسكسو كيلو ولا 2 كيلو في نهار الجمعة، امي كدير الخنشه. صافي امي بقات كتصايب داك الشيء وقلت لها، عيطت ليها، الو امي اش كاين اش ما كاين؟ شوفي صايبي واحد الطبسيل ديال السكسو يكون مزيان هو هذاك، ديري ليه اللحم ديالو الحمص وكلشي، راه بغيتو لشي ناس بحال وجهك. امي خصها غير السبب، هي اصلا فيها داك ال vice ديال العطاء وعزيز عليها تعطي العباد الله. ما قالت لي لا شكون بغاة لا من غادي تصيفطيه لا والو، غير قلت لها الناس بحال ديال وجهك. قالت لي واخا ها هو كاين التفصيل ديالك. قلت لها العشية غادي نجي نهزو، ماشي العشية يعني ديك فاش غنخرج انا من الخدمة قبل الصلاة. صافي تحمست وعجبني الحال، سالات الخدمة داك النهار وانا فيا الطيران والفرفاره وكندور بحال المروحة. شديت petit taxi، ما قديتش نتسنى الطوبيس ومشيت للدار. لقيت مي موجده داك السكسو واقف كي القبة كي الهرم ديال الجيزه، ما خلات هذا اللحم ودارت ليه التفايه والحمص وانتم مالين الخير داكشي كيشهي. قالت لي هاد التبصيل ديالك علم الله تاني فين بغيتي تديه؟ قلت لها امي الشاف ديال الخدمة ديالي ومرتو، وقلت لهم غندير لكم سكسو. صافي عجبهم الحال مساكن، معاه هو قاوري ومرتو حتى هي قاوريه، وهذا الشيء عندهم كيعجبهم وكذا. صافي وبغيت ندير لهم سكسو. قالت لي صافي ديها بنتي، دي واحد 2 خنيشات ديال اللبن، امي خصها حتى هي غير معامن. هزيت داك الكسكسو في الطبسيل وغطيته بواحد الزيف كي بحال داك اللي كانت دات السكسو لداك الهبيل اللي لاح ليها النمرة عند الثلاجة، بحال هكاك طرا ليا. خرجت تاني من الزنقة ديالتنا وشديت الطاكسي بزز باش لقيتو. نهار الجمعة الناس ما مساليينش كاع، ما كاينه الطاكسي واخا بغيتيها للدواء. لقيت الطاكسي اخيرا وانا نمشي عنده حتى البلاصة فين ساكن، كانت قريبه للخدمة ديالي. نصوني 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 حتى ولا الكلب حسن مني، عاد جاوبني في التعيطه رقم 10 ولا 11. الو الكبيده ديالي لاباس عليك فينك؟ قال لي هاني في الدار مع الوالدة وخواتاتي. قلت ليه صافي صافي شوف هاني حدا الباب ديال الدار. قال لي واش انتي مسطيه اش كديري؟ وراه زيدونا راه معايا خواتاتي وامي. كيسحب لي انا جاية عنده نطلع عنده للدار. انا لا عاش ولا كان طلع عند شي ذكر للدار ولا لشي بلاصة. عمرني ما عرفت دارو، غير هو اللي وراها ليا. دزنا من حداها واحد المرة وصافي، بما انها قريبه للخدمة وملي كتكون عندنا la pause كنبقاو نتمشاو شوية في دوك les environs ديال الخدمة. صافي تصدم، عرف باش تبلا، وهو يهبط عندي. قلت ليه غير هبط غير هبط، راه جبت لك شي حاجة. قال لي اش جبتي؟ قلت ليه داك الكسكسو اللي قلت لك. قال لي واش انت هبيله درتيها بصح؟ او حبيبه ديالي الله يخليك ليا انت، والله الا واحد المرة ديال الزمان. وكيهضر واخد راحته قدام خواتاتو. انا داكشي عاد مازاد validاني وكنقول انا راه هضر لمو خواتاتو عليا. فرحت وتحلو عيني وتحلو ودني وتحلو كاع التقابي وما تيقتش. صافي هو ينزل عندي وانا نعطيه داك الكسكسو وهو يطلع. انا ملهاني غير واحد l'appel ديال التليفون، عيطت لي صاحبتي وجاوبتها وبقيت واقفة واحد الهنيهه، اما كون راه مشيت وما حضرتش لداك الشيء اللي وقع. وانا نسمع قال ما قال، قال ما قال من الشرجم، واش انت مريض ولا مالك؟ والله اذا تديك شي وحده غيسحروا ليك كذا كذا. تصدمت وانا قطع l'appel تاع البنت وهزيت عينيا في الشرجم، حيت كان هو ساكن في ال premier étage وكيطلع على الزنقة الشرجم ديالو. وهما يخرجوا ليا وهبطوا متابعين بثلاثة لابسين القميصات في الدار كي بنات لاله منانه، داك دردلاك داك دردلاك مع الدروج، وهزه مو داك الطبسيل ديال الكسكسو محيد ليه داك الزيف ومحيد ليه داك السلوفان ومبدي بالمعلقه، ما عرفت شكون اللي بداه. لا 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 لا، واش انت اللي جبتي الكسكسو لولدي؟ قلت لها يا خالتي. قالت لي الله يخوي لك الجناب، الله يعطيك طيارة العشاء والناس كتعشى. خلاتها نزهر ركراكي. شدي عليا هاد الزبل ديالك. قلت لها الزبل حاشا نعمه سيدي ربي. وخواتاتو من اللور كيشيروا ليا كيقول لي سيري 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 في حالك، زعما راه الا ما مشيتيش في حالك غتشدك امي تلصقك مع الحيط. امهم باينة صعيبة، امهم نيت بحال لاله منانه في هذيك الشخصية ديالتها. هو غير واقف ومسمر وساكت، ما قال ما هضر ما تكلم ما حل فمو. قلت لها الله يهديك خالتي، ويلي انا راه ما قصدت حتى شي حاجة، انا غير السيد كيقرا معايا كيخدم معايا وزوفري، وانا اصلا هكاك دايرة وامي هكاك دايرة وصافي جبت ليه سكسو عادي. حنا راه مغاربة، حنا مغاربة ملي كيكون شي حد هكا ضيف ولا شي حاجة كنجيبوا ليه سكسو نهار الجمعة. علاه اختي نتوما فين كابرين؟ منين جيتو البرتغال ما كتقبلوش الهدية؟ وزيدون اختي علاش انا غادي نسحر لولدك؟ ولدك منتوف كي داك الكلب اللي ضربه التونيه، ما هو من الدراري اللي عندهم اللحية، ما هو من الملطين، قيعان الكاس اللي داير في عينيه ما كيشوف حتى قدامه. اش كيدير كاع خدام ديك الخدمة اللي خدامها انايا، علاش غنسحر ليه ميسي؟ وهي تقول داك الطبسيل في ديك الزنقة براق وهو يتشتت، وتشوفي الكسكسو وتشوفي التفايه وتشوفي الحمص غادي مع الشارع، والناس كيشوفوا فيا وانا ما رضيتش بهذاك الشيء اللي طرا ليا. وهربت في حالي قبل ما توقع لي شي كارثة، ومشيت كنجري نبكي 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 ونقول ما بكيتش، عين تبكي وعين ناشفة، ما تسرطاتش ليا وكنشهق. مشيت للدار وهزيت التليفون وسرحت ليه واحد التسريحه ديال المعيار عمرو ما سمعها. مشيت direct لعند الطبيب، درت شهادة طبية باش ما نمشيش للخدمة سيمانه، وجلست في الدار ما بردتش ليا الفقصه واخا دازت سيمانه. امي غير كتسول على الطبسيل كنقول لها واخا دابا نجيبو لك من عند الشاف، غير كتسول على الطبسيل كنقول لها دابا نجيبو لك من عند ال patron ديالنا، غير صبري امي. حتى لواحد المرة قلت لها امي راه هذاك الطبسيل اللي عطيتيني معاه هو ديال الطاوس وعجبو وداه معاه لبرا، صافي جاه بحال داكشي ديال l'artisanat. ايوا رجعت للخدمة وتلاقيتو وجرني قال لي اجي ندوي معاك كذا كذا، قلت ليه والله اللي هوان، وما تبعد مني وما تعطيني باتساع، يا حتى كاع هاد الحجر اللي كيبانوا لك برا تيجيو فوق راسك، يا الهبيل يا ولد الهبيله، يا ولد مو يا اللي ما عنده شخصية، يا الحيط جدور الشيبة. من نهار عرفتو كنت لابس نفس الجين معلك ومقلق كي ال cycliste، مازال ال cycliste جات معاه كيخدم بيه وكيمس la graisse وكيمس المازوت. ديك النهار اول لقاء لا زيدي لا غنتلاقاو ولا كذا، مشيت انا خسرت شي 250 درهم ولا 300 درهم وطلبت الريحة باش نتلاقى معاك، وجايني لابس الصنداله ديال الميكا كي الحراق، وهادوك الضفار كيبانو منها، وهادوك الصبعان تاع الرجلين كي داك السكنجبير الخضر. ما درتي الخير حتى في هذوك الضفار تقطعهم وتقادهم، وحتى في هذيك اللحية تحسنها ولا دير لها شي حل ولا تحكوا عليها التومه. وبغيتك انا دير فيا الخير، انا اللي برانيه. سير الله يقطع ليك الجدر. ما عرف هو باش تبلا مشى وخلاني كنصرصر مازال وكندوي وكنهضر وما سكتش بحال الصفاره ديال الكوكوت. صافي نقول لكم تسرطات ليا غنكذب، نقول لكم دازت ونسيتها غنكذب، ما نسيتهاش ليومنا هذا. ايه، وهذه هي القصة ديالي وهذا هو مكتوبي وزهري، وشكرا لكم على الاستماع.